سلام، واش راكم؟ ça va؟ دائما مكملين مع سلسلة وصفات حلويات العيد. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم هذه الوصفة الاقتصادية، يعني لا شوكولا لا بريستيج، gâteau sec بزاف هايل. قبل ما نبدا الفيديو ما تنسونيش حبيباتي بالاشتراك واللايك. نبداو الوصفة على بركة الله. بسم الله. راح نحتاجو 250 غرام تاع زبدة اللي تكون بحرارة الغرفة، كاس الا ربع سكر ناعم، رشة تاع ملح، وعندي هنايا pâte arôme بذوق الموز، وراح ندير حبة بيض كاملة مع 2 صفار voilà، وندير كاس الا ربع نشا مايزينا، ونخلطهم كامل بال batteur حتى نتحصلوا على يعني قوام يكون كريمي كما راكم تشوفوا. راح نزيد كاس فرينة يعني كدفعة أولى مع رشة خميرة كيميائية، ما تكتروش الخميرة الكيميائية باه ما يفسد لكمش الشكل، ونخلط بال batteur. من بعد راح نبدا نضيف الفرينة بالتدريج ونجمع بيديا، والفرينة ما ديروهاش دفعة واحدة هكا باش ما تغلبكمش كما راكم تشوفوا، حتى نتحصلوا على pâte تكون طرية ما تقصحوهاش كما راكم تشوفوا القوام تاعها. راح نوزنهم كويرات بوزن 20 غرام هكا باه يجوني كامل كيف كيف. وانتم اذا ما عندكمش الميزان ديروا عينكم ميزانكم، l'essentiel ما تكبروش الحبة. هذا هو الطابع اللي استعملته، راه متوفر عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات، والسعر تاعه في متناول الجميع، يدير 10 mille. ندير فيه هكا كيس بلاستيكي ونبسط فيه العجينة ونحيها كما راكم تشوفوا. كي نديروا الكيس بلاستيكي راح تتنحى لكم facilement، راح تتحصلوا على هذاك الشكل. وراح نثقبها بال fourchette ولا ديروا بال cure-dent، وندخلها لل four على درجه حرارة اللي تكون متوسطه حتى تطيب، ما تحمروهاش بزاف غير شوية كما راكم تشوفوا هنايا. بعد ما خرجتها نجو للتزيين. هنايا عندي معجون تاع المشماش زدت له l'arôme تاع ال fraise، وراح نلصق حبه مع حبه. sinon تقدو تلصقو بالكراميل voilà. وراح نغلق بالحبة الثانية. هنا لازم يعني يجي كيف كيف هذاك الشكل باه يخرج لكم متحوف. نجو للتزيين. هنايا راح ندير في الجنب بال pinceau ندير مربى يعني المعجون تاع هذاك اللي كنت خدمته voilà، ونرمده في noix de coco. sinon اللي ما يحبش noix de coco يقدر يدير كاوكاو محمص ومرحي. ونعمرو هذاك الوسط بالمربى voilà. وهذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه، يعني الشكل بزاف هايل بزاف راقي. وهذا هو الشكل النهائي تاع الكاطو اللي حضرته لنهار اليوم. كاطو اقتصادي لا شوكولا لا بريستيج، يوالم الاعياد و même تقدروا ديروه في الايام العادية، يوالم قهوة حليب ويجي بزاف بزاف هشيش كما راكم تشوفوا. راح نقسم معاكم حبه، و même هذاك l'arôme تاع ال banane اللي درته يعطيه واحد الذوق رائع. اذا عجبكم الفيديو حبيباتي ما تنسونيش بالاشتراك واللايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. في امان الله، سلام.